بس عايزين شويه حزن على شويه دموع عشان الجمهور يتفاعل معانا. ابله زباله جابلك كرشها ابله. بنت بنت عشان المصداقيه. يا اختي تنيلي بقى بلا مصداقيه بلا مطبقيه خواتينا، وانتوا ترزوا كده وانتوا شبه تيمون وبومبا. ماما تعالي. امي امي ماما فين؟ ما امي قلبي ماما. لا انت مش امي، انت ام المصريين. امي المصريين اتجاه جيزه ولا شبرا؟ فظيعه. انا يخرب بيتش. احتمال. امي انت فين يا مامتي؟ حبيب قلب امك الهي ما تحرم من دخلتك عليا ابدا يا الدنجل يا حبيب. ماما حبيبي. عايزين يا ماما. وانت كمان يا دنجل. عايزين يا ماما. وانت كمان يا حبيبي. عايزين يا ماما. خلاص يا واد. ماما ايه يا حبيبي؟ انا عايز منك حاجه. امر يا حبيب. عايز منك حاجه. ايوه امر يا حبيبي. خير. لايك وشير. انا اسف يا مامتي قلشت في وشك. انا عايزك تجوزيني. وماله يا حبيبي اجوزك؟ بس انت اكتشفت فجأة كده انك عايز تتجوز؟ لا اصل انا سخنت جامد، ودوني للدكتور بتاع السجن كشف عليا قال لي مبروك يا دنجل انت في موسم التزاوج، وقال لي لازم تتزاوج عشان نحافظ على النوع ما ينقرضش. لا يا حبيبي تنكرت هيبقى انت والديناصورات. اجوزك يا حبيب قلب امك ده يوم المنى. لا خليها يوم التلات عشان يوم المنى. ليه يا واد وراك ايه؟ مش فاضيين. وراك ايه يا واد؟ ده سر. سر على امك؟ ده سر. طب قول لي يا واد ده نمر. انا وزملاتي هنهرب، عاملين هروب على الضيق. هتهرب؟ سر سر. قوليش لحد. يجيلك شلل في بقك. ايه ده؟ في ايه يا اختي؟ مش تفرحينا معاكي؟ ابني حبيبي بسم الله ما شاء الله، عشت لحد ما شفته هيخطب وهيهرب الاتنين في نفس الاسبوع. ايه ده يا ابله؟ هيهرب منين؟ من ابو العينين. كده انا في الهربة دي يا ابله مفيش كلام. وانا كمان. طب ندخلها النفق المدرعه دي ازاي؟ لا نوسع النفق لا نشيل الاقتدام من قداماني. ياما حرام عليك هتصغريني في وسط زملات. انا مش قلت لك ده سر؟ سر؟ سر على مين يا دنجل؟ هو في حد غريب؟ ده في حاجات غريبة. يا جماعة أنا غريبة، أنا غريبة. إيه ده؟ أنت هنا؟ تعالي، هي دي البنت اللي عايزة أجوزها يا أما تشوفي عاملة زي بلاستيك بلاستيك. حلو. بلاستيك. حلوة يا حبيبة أجوزها لك. وماله يا حبيبة؟ فاهمة الموضوع بس غلط. يا ماما استني يا حبيبتي. خلاص يا حبيبة أنا موافقة، إن شاء الله على العيد نعمل شبكة وكتب كتاب الاتنين مع بعض تكون خالتك جت. ايه ده هو خالتك جايه هنا؟ هي وعدتني انها تفتح جوزها وتيجي تقضي معانا العيد هنا كلنا. لا خالص يعني. لا خد يا بنت. لا مش هوافق. خد يا بنت. ما تقوليش يا بنت. انا جوزك ولازم تسمعي كلام. ازاي؟ بصي بقى يا ماما. انا هسيبك واروح اعمل طقوس موسم التزاوج، اروح اتشطف. ماشي ماشي حبيب البوم. البت معاك بس اودعها. ايه ده؟ دي بوسه زلومه. ايه ده؟ طب وانا ماليش حاجه؟
لا ليكي في الامانات. انا ماشي يا ماما. ماشي يا حبيب قلب امك. تعالي هنا يا بنت. شعرك ده بس. يلا انت وهي، انت ما سمعتوش الزمره؟ كل واحد على عنبر بتاعه. سمعنا الزمره يا سلطة مراني، كانت جميله تسلم ايدك. يلا يا اختي كل واحد على عنبر بتاعه. يلا لواح سلطة مراني، خلي بالك من نفسي، انت كنز. بقول لك ايه؟ ايه؟ سياده اللواء عايز يعترف على نفسه، تعالي سجلي معاه الحوار. يلا بينا. السابونه جت في العوزه. بجد؟ يلا ولا السابونه جت في العوزه. بس يا جماعه السابونه جت في العوز. يا جماعه احنا ان شاء الله هنهرب النهارده اول ما الليل يليل. شفت تساهيل ربنا؟ الحمد لله الحمد لله. تعت ربنا ولا؟ الحمد لله، ده كل ده عشان احنا لابسين مموز ونيتنا حلوه. الحمد لله. يلا الحمد لله. بقول لك انا ما اتدرب.